ثورة 25 يناير وتحقيق أهدافها كاملة والحفاظ على الشرعية ثمن الحفاظ عليها حياتي أنا. ويكون الفائز بمنصب رئيس جمهورية مصر العربية في الانتخابات التي جرت يومي 16 و17 من يونيو هو السيد الدكتور محمد مرسي عيسى العياط. أؤكد لكم أنني لن أتهاون في أي صلاحية من صلاحيات رئيس الجمهورية. أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري وأن أحترم الدستور والقانون. جاء يوم تقف فيه قيادات القوات المسلحة، يقف فيه الضباط والجنود، يقف فيه أبناء المؤسسة الغالية مؤسسة القوات المسلحة الغالية على شعب مصر، يقفون فيه ليقولوا نعم لإرادة المصريين. إحالة السيد المشير محمد حسين طنطاوي سليمان القائد العام للقوات المسلحة وزير الدفاع والإنتاج الحربي للتقاعد اعتباراً من اليوم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصاً على نظام الجمهورية وأن أحترم الدستور والقانون. تحية لرجال أكتوبر، تحية لشهداء أكتوبر، ثوار أحرار نكمل المشوار. لن نترك غزة وحدها. أقول لهؤلاء إن مصر اليوم مختلفة تماما عن مصر الأمس. الإعلانات الدستورية والقوانين والقرارات الصادرة عن رئيس الجمهورية تكون نهائية ونافذة بذاتها غير قابلة للطعن عليها بأي طريق وأمام أي جهة. لبيك يا سوريا، لبيك يا سوريا، لمصر أم لربوع الشام تنتسب هنا العلا وهناك المجد والحسب. احنا عندنا رجاله زي الذهب في القوات المسلحه، زي الذهب. ايه ثورة 25 يناير وتحقيق أهدافها كاملة والحفاظ على الشرعية ثمن الحفاظ عليها حياتي أنا عايز أحافظ على حياتكم كلكم، ولا أدعوكم إلا إلى حفظ الدماء وعدم الوقوع في مستنقع الاقتتال، لأن هذا إذا حدث فإن هذا الوطن يتعرض لخطر عظيم. إجراء انتخابات رئاسية مبكرة على أن يتولى رئيس المحكمة الدستورية العليا إدارة شؤون البلاد خلال المرحلة الانتقالية ولحين انتخاب رئيس جديد. حكمت المحكمة محمد مرسي عيسى العياط بالإعدام شنقا. هناك تغير محوري ممنهج في ارتكاب جرائم قانونية في حقي قد تؤدي أحزاب المحكمة، قد تؤدي إلى جريمة كبرى. نريد العدل لوطننا، نريد الحرية لأبناء مصر جميعا، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.